شلونك صوفي؟ شخبارك يابا؟ مبروك على التخرج وعلى التعيين. هلا حبيبي، يا تعيين؟ شبيك؟ وبس تخرجت، بعد هاي راح الزم دعاوي واستلم فلوس من عندهم. ماكو دعاوي ماكو فلوس. انا عبالي انت بس تتخرج محامي ها هي تعينت. لا لا، مفتهم الموضوع غلط. انت شوف، مثل هسه انت عندك مشكلة، انا اترفع عنك، نروح يم المحكمة نحلها واخذ فلوس من عندك. ها اها. زين، يعني انت اي مشكلة يعني تقدر تتوكل عنها؟ ايه عادي، اي مشكلة، بس هسه انت تريد ترفع دعوة على شخص او طلاق او اي شيء، انا اترفع عنها مثلا. وهسه انت مو قاعد مشاكل ويا زوجتي ويا امي، وامي جبرتني عليها وانا كنت صغير وما اعرف. اذا انا اقدر ارفع دعوة على امك، تقدر تقاضيها وتاخذ مبلغ مالي من عندها، وانت تقول امي عندها فلوس، استغل الفرصة واستفاد. شبيك؟ واني هسه محامي مالتك. ايش قلت؟ اي والله هاي خوش فكرة، هاي ارفع دعوة على امي. يقول لك زين، الفلوس من يعطوني اياها المحكمة واعطيك من عندها. ها هي صار، امشي. اي عادي. هسه هاي سحر باسم، اسم سحر، تعرفها ما شلون راح تطلق من رجلها، انا المحامي مالتها. قالت بس طلقني، اللي تريد اعطيك اياه. وقلت لها ترى انا حسابي بالدولار، قالت لي عادي، جيت تريد اعطيك، بس طلقني. راح اطلقها. شبيك انت؟ شوف، انا مجهز لك كل شي. انت من الطب شو تقول له؟ قل له سيدي امي جبرتني وانا ما اريدها والهاي، حتى اذا قال دليل، عندنا دليل، عندنا يجون ويحلفون كذي، ما لك علاقة. انت يمي بعد وصلت على قولتهم. اللي اريده من عندك ما ترتبك، عرفت؟ اريد يصير سبع، تعرف تحكي، توقف قدامه صوت عالي، okay؟ ها هي تمام، صايرين. يلا متفقين متفقين. شايف اذا طلعت لي مبلغ حلو لي عشاء كله، لو زرزور لو حج حسين، وانت بكيفك بعد اختار. استاذ علاو، ليش تريد ترفع دعوى قضائية على والدتك؟ سيد القاضي، امي زوجتني وانا صغير وكنت طفل ما اعرف كل شيء، خلتنا الزوج الا بنت اختها، ولا عشت شبابي ولا اخذت حبيبتي ولا طلعت ويا جماعتي. انا اريد تعويض 2 مليار. سيدي القاضي، بما اني موكله، هذه السيدة اللي امامك قامت بظلم هذا الشاب بزواجه بعمر 16 عام، يعني بعده جاهل سيدي، بعده جاهل، وزوجته حتى تمشي بنت اختها إله، وما كان رايدها، وكان حتى لا يطلع ويانا ولا اي شيء. خطية والله، انا ابكي عليه، كنت ابكي عليه. تفضل حجية، تكلمي. استاذ، اريد الزم هذول الملاعين والعن سلفة سلفاهم. لم هذا ابو الوسخ يدور 2 مليار، روح جايف اغسل نفسك ابو الوسخ. والتيل هاي شي يا ابن ام السحورة، انا علمك بالطلعة. حجية، جاوب على هل هذا الكلام صحيح؟ لا استاذ، كذابين ذولا. هو قال اذا ما اتزوج بنت خالتي انتحر من السطح، لو اربط نفسي على السجن مثل توم وجيري ويجي القطار يدعمني واخلص من عندكم. قلت هذا خبل خاف يسويها وراح تزوجته، لو ادري هيك حتى ولا ازوجه واخليه فقر. لا سيدي، كذب، ماكو هيجي. زين، انت المحامي عندك دليل؟ اي نعم عندي دليل. تعال ابو شاهين، تعال تعال سولف.